مشاهدي قناة باستارز، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. ردت المؤثرة نحلة تيفي على منتقديها منوهة أن التبذير ليس من صفات المسلم، خاصة في شهر رمضان. اني حيره، هاد ال commentaire لقيتو على la vidéo تاع الطابله تاعي تاع رمضان انا وياسين خويا. ما فهمتش، كو حابيني نبذر، اكو حابيني نحط بزاف الماكلة ونبهرج وبعد نطيشها باش ينحي لي ربي النعمه. فهمتش، شغل حنا نشبعو، حنا نشمو يدينا نشبعو، ماشي لازم نعمرو الطابله. ولا كو حابيني كي نروح ال supérette ونفرغ ال panier فوق ال comptoir ونبدا نصور هذاك التبهريج، ومن بعد كي مخلوعه نصور لكم ال ticket ونلحق نصور لكم ال frigo وال congélo باش تقولوا واي عايشه واي تاكل. وهم كاينين اللي يديروا هكا وتسبوا فيهم. ما فهمت اصلا مش حطيت في الطابله سواء البارح ولا اليوم. شغل ما قدرناش نكملو، شبعنا وبقات الماكلة، ما نحبش نرميها، نحط واش نقدر ناكل فقط. هذا ما كان اختي، قدر ناكل خبز كسر خبز كسر، حبه عن بقرة حبه عن بقرة، شوية شرب شوية شرب، c'est tout. عندي سؤال، اللحم الحلو كيفاش ماشي اللحم الحلو، الطاجين الحلو، كيفاش تاكلوه؟ ما فهمتش، parce que راكم كاع les commentaires مي commenter على الطبسي تاع طاجين حلو تاعي. كاينه انا وخويا، انا ناكل وحده حبه تاع عينه وحبه تاع مشمش parce que ما قدرتش ناكل بزاف. اي خويا كيف كيف، شغل حطيت نقدر ناكلو ال maximum، علاش نحط بزاف ونولي نرمي في نعمه ربي حتى ينحي لي النعمة كامل. ما فهمتش كيفاش تاكلوا قاع، parce que نقولوا خي هذا غير باه تذوقوا كيفاش تاكلوا نتوما vraiment تشبعوا به. حبيت نفهم، حبيت افهم. لكم احلى سلام لاحلى متابعين في العالم، اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس وانتظروا كل جديد على قناتكم باستارز.